ونسألك رضاك والجنة، ونسألك التوفيق والسداد، وأن توفقنا في هذا الشهر الكريم للعمل الصالح ولكل ما يرضيك عنا يا رب العالمين. أيها الأخوة، اليوم نريد أن نفسر سورة القدر، بما أننا في أول ليالي العشر. هذا مناسب جدا أن يكون الكلام عن هذه السورة العظيمة لبيان معانيها ولإدراك أو استشعار شيئا من فضل هذه السورة العظيمة، واستشعار شيئا من فضل هذه الليلة العظيمة، ليلة القدر. فهو مناسب جدا أن يكون الكلام في هذه الليلة، لا سيما ونحن في بداية هذه العشر، أن يكون الكلام عن هذه السورة. قال الله جل وعلا: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من 1000 شهر، تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر، سلام هي حتى مطلع الفجر. قال الله سبحانه وتعالى: إنا بصيغة التفخيم والتعظيم، وهو أهل لذلك. إذا جاءت في القرآن إنا، فهي دلالة على أن الله سبحانه وتعالى يعظم نفسه. إنا أنزلناه في ليلة القدر، إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. فتأتيك إنا بصيغة التعظيم، لأنه العظيم سبحانه وتعالى، ولأنه أعطى عباده شيئا عظيما، وهو هذه الليلة، ليلة القدر. فقال: إنا أنزلناه، والضمير يعود على القرآن، يعني أنزلنا هذا القرآن في ليلة القدر. وليلة القدر في أي شهر؟ في أي شهر ليلة القدر؟ في رمضان. كيف نعرف أنها في رمضان؟ أو كيف استدللنا على أن ليلة القدر في رمضان؟ من أين جئنا لهذا القول؟ من قول الله سبحانه وتعالى: شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن. فالقرآن أنزل في شهر رمضان. في أي ليلة من هذا الشهر؟ في ليلة القدر. قال: إنا أنزلناه في ليلة القدر. فأنزل الله سبحانه وتعالى كلامه من اللوح المحفوظ إلى بيت العزة في السماء الدنيا، إلى بيت العزة في السماء الدنيا. ثم نزل من السماء الدنيا على النبي صلى الله عليه وسلم على مدى 23 سنة، على حسب الأحداث والوقائع والمشاهد وعلى ما يقتضيه الأمر. فأحيانا ينزل على النبي صلى الله عليه وسلم كلام من الله سبحانه وتعالى في مكة، وأحيانا ينزل عليه في المدينة، وأحيانا ينزل عليه أمر، وأحيانا ينزل عليه نهي، وأحيانا ينزل عليه خبر، وأحيانا ينزل عليه حكم عليه الصلاة والسلام من كلام الله سبحانه وتعالى، يأتي متفرقا على حسب الأحداث، على حسب الوقائع، ينزله الله سبحانه وتعالى. لذلك العلماء يقولون: سبب نزول هذه الآية كذا وكذا، وسبب نزول هذه الآية كذا وكذا، وهذه الآية نزلت في المدينة في شهر شعبان، وهذه الآية مثلا نزلت في مكة في شهر رجب. كيف نرد عليهم؟ والله يقول: لا، نحن نزلناه في ليلة القدر. نقول: إن الله جل وعلا أنزله القرآن لأن القرآن كان في اللوح المحفوظ، وكل شيء في اللوح المحفوظ أنزله الله سبحانه وتعالى من اللوح المحفوظ إلى السماء الدنيا، إلى بيت العزة في السماء الدنيا، ثم نزل من السماء الدنيا على حسب الأحداث والوقائع. فقال: إنا أنزلناه في ليلة القدر. ليلة القدر سماها الله ليلة القدر. القدر لماذا سميت بليلة القدر؟ وما معنى القدر؟
قال أهل العلم: لأنها ليلة ذات قدر عظيم، لأنها ليلة ذات قدر عظيم. ولذلك الله في الآية بعدها يفخمها يقول: وما أدراك ما ليلة القدر، أي شيء هذه ليلة القدر. فسماها الله جل وعلا ليلة القدر لأنها ليلة ذات قدر عظيم، ولأن الله جل وعلا، وهذا معنى آخر، ولأن الله يقدر فيها مقادير الخلائق. لأن التقدير في تقدير سنوي، وفي تقدير شهري أو أسبوعي، وفي تقدير يومي، وفي ما يرفع نهاية عمر الإنسان، يطبع كتابه ويرفع إلى الله سبحانه وتعالى. لكن التقدير السنوي يكون في ليلة القدر، يقدر الله جل وعلا في هذه الليلة ما سيكون إلى ليلة القدر العام القادم من خير وشر. ولذلك يكون من دعاء الصالحين في هذه الليلة: اللهم ما قسمته في هذه الليلة من خير ورزق وصحة وعافية فاجعل لنا منه أوفر الحظ والنصيب، وما قسمته في هذه الليلة من شر وبلاء وفتنة فاصرفه عنا وعن المسلمين. لعلم الصالحين من عباد الله أن الله يقدر في هذه الليلة ما سيكون إلى ليلة القدر في السنة القادمة. لذلك قال: إنا أنزلناه في ليلة مباركة في سورة الدخان، في ليلة مباركة إنا كنا منذرين فيها يفرق كل أمر حكيم. يكتب ويفصل كل أمر حكيم، يفصل من اللوح المحفوظ إلى صحف الملائكة ثم إلى السنة القادمة. يكتب لفلان في هذه الليلة ولد، ويكتب لفلان في هذه الليلة مال، ويكتب لفلان في هذه الليلة صحة، ويكتب لفلان كذا، ويكتب لفلان كذا من الخير ومن الشر. قال: إنا أنزلناه في ليلة القدر. فليلة القدر على المعنيين الاثنين: الأول أنها ليلة صاحبة قدر عظيم ليست كالليالي، ولذلك يا إخوة لا يمكن أن يجد المسلم ليلة توازي ليلة القدر، فضلا عن أنها تزول على ليلة القدر. توازي ليلة القدر لا يمكن أن يجد، هذه الليلة مستثناة. ولذلك كان نبيكم صلى الله عليه وسلم إذا دخلت العشر يعتزل الدنيا كلها ويختبئ في معتكفه عليه الصلاة والسلام، يعتكف طرفا لهذه الليلة، حتى ورد أنه صلى الله عليه وسلم اعتكف في العشر الأول من رمضان، فقيل له، يعني وحي من السماء: إن الذي تطلبه أمامك. هو يعتكف يريد ليلة القدر، هذا في بداية الأمر، فاعتكف من السنة القادمة العشر الأوسط، فقيل له: إن الذي تطلبه أمامك، فاعتكف في العشر الأواخر، وما زال يعتكف في العشر الأواخر حتى قبضه الله سبحانه وتعالى. يعتكف طلبا لهذه الليلة، لا يريد أن يفرط فيها، طلبا لهذه الليلة ذات القدر العظيم التي يقدر الله جل وعلا فيها المقادير. قال: وما أدراك ما ليلة القدر، أي شيء هذه ليلة القدر، هذه الليلة العظيمة، وما أدراك ما ليلة القدر. ثم ذكر شيئا من فضلها فقال: ليلة القدر خير من 1000 شهر. خير من 1000 شهر، هذا فضل عظيم يا أخي. ما معنى خير من 1000 شهر؟ المعنى لو أنني أتيت برجل عبد الله جل وعلا 1000 شهر ليس فيها ليلة قدر، وأتيت برجل آخر قام ليلة القدر وحدها، لكان هذا الآخر الثاني أفضل من الأول. هذا يدل على أن هذه الليلة عظيمة مستثناة. اليوم رجال، نساء، شباب
ربما يكون في غفلة عن هذه الليلة. خير من 1000 شهر، يعني في عدد السنوات خير من 83 عاما، خير من 83 سنة. 83 سنة كلها عبادة، 83 سنة كلها طاعة. هذه ليلة القدر أفضل. 83 عام ليس فيها أكل وليس فيها شرب، ليس فيها لهو ولا لعب ولا نوم، كلها كل ثوانيها ودقائقها وساعاتها كلها عبادة. 83 عاما ليلة القدر هذه 10 ساعات أو أقل أفضل منها. هذا تكريم لهذه الأمة يا أخي. قال ليلة القدر خير من 1000 شهر. ومما ورد في فضلها قوله صلى الله عليه وسلم في هذا الشهر، يعني قال فيه ليلة هي خير من 1000 شهر، من حرم خيرها فقد حرم. الذي يحرم خير هذه الليلة فقد حرم. وفي رواية فقد حرم الخير كله. يا أخوة بتقريب المعنى شوي، يقول لك واحد قم هذه الليلة ولك 50 مليون. 50 مليون. كثير من الشباب، كثير من البنات مثلا يقول لك يا أخي ما هو واجب عليه الصوم. صحيح، صدقت، أحسنت، ما هو واجب عليك. لكن لو قسناها في المال، في الملايين، جاء واحد قال لك إذا قمت هذه الليلة لك 50 مليون شيء، إذا ما قمت ما عليك شيء ولا نعاقبك. في رجل أعطاه الله درة عقل لا يقوم هذه الليلة، يقول إذا قمت أعطيناك هذا الشيء 50 مليون، وإذا ما قمت ما عليك عقاب ولا شيء. هذا تصور كثير من شبابنا اليوم ينظرون إلى قيام ليلة القدر أنه مستحب. يا أخي ليش تلزمونا؟ ليش تتكلمون بهذه الحدة عن ليلة القدر؟ نقول بهذا الفضل العظيم أنت تضيف إلى عمرك 83 سنة كلها عبادة. قال ليلة القدر خير من 1000 شهر، تنزل الملائكة والروح فيه. في هذه الليلة، ليلة القدر، تنزل ملائكة الله جل وعلا من السماء إلى الأرض. وقد جاء في بعض الآثار أن عددهم يملأ الأرض من كثرتهم. والملائكة لا ينزلون إلا بالبركة والخير والرحمة من الله جل وعلا، لأن الملائكة يا أخوة عباد مكرمون لا يأتون إلا للمواطن الشريفة، ولذلك هم يجتمعون معنا في الصلوات. وإذا كان هناك حلقة ذكر ورد في الحديث أنهم يجتمعون ويحفونهم بأجنحتهم، وورد في الحديث أن لله ملائكة سيارة يمشون في الأرض، فإذا وجدوا قوما يذكرون الله تنادوا هلموا إليهم، يجتمعون إلى مواطن الذكر ويأتون بالخير والرحمة ويدعون لعباد الله الصالحين. ولا يمكن أن تدخل الملائكة مواطنا لا يذكر الله جل وعلا فيها، لأنهم عباد مكرمون، فهم ينزلون في هذه الليلة. ولذلك جاء في الحديث إن الملائكة لا تدخل بيتا فيه كلب ولا صورة. لا تدخل بيتا فيه كلب ولا صورة، يمتنعون، ما يدخلون هذا البيت. المقصود بالملائكة ملائكة الرحمة، ليس كل الملائكة، لأن الملائكة يا أخوة أنواع. في صنف من الملائكة لا يفارقك في أي مكان، حتى في الأماكن المواطن التي يعصى الله فيها يدخلون معك الملائكة فيها، وهم الملائكة الحاسبين الذين يكتبون الحسنات والسيئات، هؤلاء معك في كل مكان. لكن ملائكة الرحمة ملائكة الخير يمتنعون عن بعض المواطن لا يدخلون منها البيت الذي فيه كلب أو فيه صورة، لا تدخلها الملائكة. ولذلك تجد في هذا البيت من الشقاق والنزاع وضيق الصدر وسوء الاختلاف بين الزوج والزوجة والأولاد والله به يعني. والسبب أن الملائكة لا تدخل، وإذا خرجت الملائكة من بيتا عمرته الشياطين. قال تتنزل الملائكة في هذه الليلة، تتنزل إلى الأرض يصلون على عباد الله الصالحين، يدعون لهم بالخير والرحمة والبركة. تتنزل الملائكة والروح فيها. الروح من هو؟
هو؟ الروح جبريل عليه السلام. الروح جبريل، وهو أفضل الملائكة، أفضل الملائكة على الإطلاق، وأفرده الله جل وعلا تكريما له عليه السلام. قال تتنزل الملائكة ويتنزل الروح، خصه الله مع أنه من جملة الملائكة، لكن تشريفا له وتكريما له. كما تقول أكرم الطلاب وزيد، زيد من ضمن الطلاب لكن له تكريم خاص. أكرم الطلاب ومحمد، محمد من ضمن الطلاب لكنه متميز متفوق فتعطيه شأنا خاصا. ولأن جبريل متفوقا على الملائكة كرامة عند الله سبحانه وتعالى خصه الله جل وعلا، وقد خصه في آيات أخرى. قال تتنزل الملائكة وينزل جبريل عليه السلام في هذه الليلة العظيمة إلى الأرض. تتنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم، يعني لا يتصرفون إلا بإذن الله، لا يتقدمون ولا يتأخرون ولا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. ينزلون بإذن ربهم من كل أمر. من هنا قال بعض العلماء هي بمعنى باء، بمعنى حرف الباء، يعني تتنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم بكل أمر، ينزلون بكل أمر من الله سبحانه وتعالى. ثم ختمها فقال سلام هي حتى مطلع الفجر. هذه الليلة ليلة القدر سلام، الله سماها سلام. سلام من هذا؟ قيل هي سالمة من كل شيء. الشياطين لا يستطيعون أن يؤذوا فيها مسلما، ولا يستطيعوا أن يتصرفوا فيها بسوء. وقد روي هذا عن مجاهد وغيره من مفسري السلف رحمهم الله، قالوا إن الشياطين في هذه الليلة لا يمكن أن يفعلوا فيها سوءا أو يحدثوا فيها أذى، وهي سالمة على كل المسلمين هذه الليلة العظيمة لكثرة ما ينزل من الله جل وعلا من الخير والرحمة والمغفرة على عباد الله المسلمين. سلام هي حتى مطلع الفجر. هذا يدلنا يا إخوة أن ليلة القدر لها وقت ابتداء ولها وقت انتهاء. وقت بدايتها من غروب الشمس، لأن الليل في الاصطلاح الشرعي بغروب الشمس يسمى ليلا. إذا غربت الشمس سمي الليل ليلا. إلى متى؟ إلى طلوع الفجر. هذا يحثنا يا إخوة. قد يكون الإنسان يقصر في أول الليلة ثم يقصر في أوسطها، نقول لا عليك، لا زال في الوقت متسع حتى يطلع الفجر، لأن وقت ليلة القدر من الغروب منذ أن يؤذن المؤذن ثم تأكل لقمتك فقد دخلت ليلة القدر إلى صلاة الفجر. ثم يأتي الكلام عن تحديد هذه الليلة. متى هي ليلة القدر؟ اختلف أهل العلم متى تكون ليلة القدر على 3 أقوال قد ذكرتها لكم قبل يوم أو يومين. القول الأول أنها ثابتة ليلة 27، وهذا مروي عن بعض الصحابة. القول الثاني أنها ثابتة لكن لا يعلم متى. هي ثابتة لا تتحرك لكن لا ندري متى، 21 22 23 29 الله أعلم. القول الثالث أنها تتنقل في رمضان، فليلة في رمضان فسنة تأتي 21، سنة تأتي 27، سنة تأتي 25، سنة تأتي 29، تأتي 24، تتنقل في هذه العشر الأواخر. وهذا قول الجمهور وهو الأظهر. قول أكثر أهل العلم أنها تتنقل في العشر الأواخر، أحيانا تأتي 21 أو 22 أو 23 وهكذا. والمنبغي على المسلم أن يغتنم هذه العشر من أولها، الليلة الأولى والثانية والثالثة والرابعة حتى تنتهي العشر. ولذلك لما سئل أهل العلم كيف يدرك الإنسان ليلة القدر، هذا سؤال مهم، كيف يدركها؟ قالوا رحمهم الله بقيام هذه العشر كلها. ومن قام هذه العشر كلها فإننا نجزم جزما أنه قد أدرك ليلة القدر، نجزم أنه قد أدرك ليلة القدر. أسأل الله سبحانه وتعالى أن يوفقنا وإياكم لهذه الليلة العظيمة
وأن يعيننا فيها على القيام، وأن يغفر فيها ذنوبنا